شق شكون الكول أرغول ونغم فنان ساير مخبول وعليل على فرشه بيتقلب ويحايل جرحه المداري ويقول يا طبيب قلبك طيب اسمعني هقول لك أسراري لو شلت الشكوى على لساني ورميتها قريب ما تكونش جراحي مألماني أبدا يا طبيب أنا دوت الجرح وخدت عليه يسقيني المر وبرضه اسقيه من بحر الصبر اللي في قلبي هتقولي بتشكي أموال من إيه ولا من أوجاع ولا شوق لمتاع ده أنا عمري انضاع مش حبكي عليه أبدا يا طبيب يا طبيب ده أنا جرحي ملوعني وسقيني الحنضل من كاسي والنار في ضلوعي بتلسعني وأنا لسه صغار والعيا قاسي ولا عمري الليل مرة سمعني عليت الآه على أنفاسي أبدا يا طبيب لكن يا طبيب أنا ببكي صحيح وبقول الآه زي المجاريح ودموعي في عيني بتتكلم وبتتألم على قلب جريح مسكين كان أمله يحب سنين ويلم الحب في عشه اتنين واتهنى معاه ونقال الآه أنا أقول له يا روح القلب أهين بس أنا لا بيدي ولا بودي ده قدر مقسوم قدر لحبيبي يعيش بعدي في الهنا محروم في الهوى محروم اهو ده اللي وجعني وخلاني حطيت الشكوى على لساني انما وحياتي اللي قسيته وحياتي الامل اللي بنيته وحياتي القلب اللي جرحته لا فرحت معاه ولا هنيته لو شلت الشكوى على لساني ورميتها قريب ما تكونش جراحي مألماني ابدا يا طبيب وينام الصوت والكون حواليه ساكن نعسان وكأن الموت رمى تقل عليه سكت العيان.